الفوز ما يمنع حتى شيء معناتها لينا، خصوصا احنا خرجنا من الدور الاول. اليوم معناتها اللاعبين خصوصا على المستوى البدني كانوا افضل بكثير من المباراة الاولى والمباراة الثانية، وهذا اللي حسب رايي خلى معناتها السيطرة واضحة. احنا خلينا نقول معناتها احنا ضحية برمجة نتاع الاتحاد الافريقي للاسف. معناتها المباريات اللي تلعبت في الشامبيونز ليغ على مستوى الاندية ضرت أندية منتخبات شمال أفريقيا معناتها بدرجة كبيرة، وضرت المنتخب التونسي خاطر المنتخب التونسي لعب قبل مصر وقبل المغرب وقبل الجزائر معناتها المباراة قبل السودان المباراة الأولى. احنا لو ربحنا يوم أو يومين ممكن معناتها المباريات اللي سبقت مع المنتخب الفلسطيني والمنتخب السوري ونبارك لهم التأهل نتاعهم ممكن كانت تكون مباراة نوع آخر، لكن هيك هي أحكام الكرة والحمد لله على ما عطى ربي. اليوم كان ثم اصرار من اللاعبين على اساس اللي يكونوا معناتها على الاقل نخرجوا من البطوله هذه معناتها بفوز وباداء وبرافو عليهم يعطيهم الصحه. عملوا مباراه جيده، لكن البطوله كانت بالنسبه لي بطوله سيئه بالنسبه للمنتخب التونسي. اليوم خليته لك على الدكه نفاتي باش ما نتخلقوش. ما فهمتش نلوموا انفسنا اش معناتها نفكوهم العشره ملاعبيه ولا 12 اللي جاوا نهار 30 في الليل نفكوهم من الجمعيات ونخليهم عندنا. معناتها حسب رايي احنا ما نجموش نجيو الكومبيتيسيون معناتها بوضع بدني كيما هكا. الملاعبيه اللي جبناهم هذوكم هما الاجزر وهما والعديد منهم تلقاو وتعرضوا لانتقادات كبيره، لكن اليوم ثم برشا ملاعبيه اثبتوا معناتها جدارتهم في المنتخب. نلوموا انفسنا معناتها اكيد ديما احنا نلوموا انفسنا، لكن ساعات الظروف اقوى منك معناتها. احنا تمنينا اللي كانوا ما ثماش جورني نتاع 29 اللي مشاو فيها اللاعبين ممكن كانت تكون امور اخرى. بطوله غير ناجحه معناتها كي خرجنا من الدور الاول معناتها حتى فزنا اليوم. انا بالنسبه لي بطوله غير ناجحه وما ظهرناش بالمستوى كنا نجموا نعملوا خير. مانيش باش نعاود نرجع للاسباب، لكن وماهيش تعلم معناتها حسب رايي كنا نجموا نكونوا موجودين في الدور الثاني وكانت نجم تكون امور ثانيه. حاجه معناتها قبل ما نختموا حبيت نشكر الجماهير التونسيه اللي كانت متواجده بالرغم اللي كوني عارفه اللي كونوا معناتها الامل كان ضعيف، لكن كانت موجوده بكثافه وساندت المنتخب التونسي. برافو ليهم. حبينا نزيدوا نقعدوا معهم اكثر من هكا، لكن كربي يكتب وان شاء الله نفرحوهم في كوب دافريك ان شاء الله.